3000 feet, 1007, CJet 405. 0.405, continue descent altitude 13,000 feet. Still ongoing now. Cabin crew, position for takeoff. أنا اسمي فادي خليل، كابتن بشركة طيران الشرق الأوسط. صار لي 30 سنة و4 أشهر في الشركة، وعندي 19,950 ساعة طيران. وبنفس الفترة كمان 30 سنة كنت فيها عضو بنقابة الطيارين اللبنانيين، وكان لي الفخر أن أكون عضو بالمجلس التنفيذي لنقابة الطيارين اللبنانيين لمدة 23 سنة، منهم 9 سنوات نائب للطيارين. طاير بوينغ 707، طاير ايرباص 320، ايرباص 321، ايرباص 330. بكل الحروب بالفترة 30 سنة اللي عم بقول لك عنها، كل الأزمات اللي مرقت على لبنان أنا كنت موجود بلبنان، وكنت عم ساهم بنقل الركاب والمسافرين والأهل والأصحاب والأصدقاء من لبنان إلى الخارج ومن الخارج إلى لبنان. أنطوان حبيب، من 20 لل 64 نون ستوب ورك MEA بخدمة لبنان وخدمة البدلة اللي كرمتها وكرمتني. لتقييم أي طيار بالعالم حطوا 3 معايير اللي هن المعرفة، المهارة والسلوك. الطيار اللبناني بيتميز ب3 أشياء عن باقي الطيارين بالعالم، وخاصة ما يتعلق بالسلوك اللي هو الاتيتيود. الجامع اللي بيناتهم هو الاكسبيرينس، الخبرة. نحن بنقابة الطيارين اللبنانيين بيميزنا عن باقي الطيارين هي الخبرة السريعة اللي بنكتسبها بوقت قليل. هي هيدي الميزة اللي عنا إياها، وبالتالي وذلك نتيجة الأزمات اللي بنمرق فيها: حروب، قطع طرقات، مظاهرات، أمراض، أزمات اقتصادية ومالية، انفجار بيروت. كل هيدي بتأثر على الحالة النفسية تبع الطيار، وبالتالي قدرة الطيار اللبناني إنه يتأقلم مع هذه الظروف كلياتها هي قدرة مميزة جدا جدا جدا، ومشان هيك يعتبر من أهم الطيارين بالعالم، ومشان هيك عندنا سمعة عالية بالعالم. أنا وعم بعمل تيك أوف إجا قصف كتير قوي. أنا قلت له لجماعة الأرض، قلت له أنا مستعد، بدي أطلع هلا ولا يمكن نزل الركاب. فكرنا البواب، سكرنا الدنيا كلها، دورتها وفتت محل التاكسي واي، فتت على الشمال من نص المدرج، تحت فول باور دوتني طالع وطرت فوق البحر شي مسافة، بعدين رجعت عليت وكنا رايحين على ميلانو. لأنه صارت حادثة بشعة كتير قبل، والإسرائيلية قصفوا مطار بيروت سنة 68، كسروا الطيارات كلها. نحن كطيارين لما نكون على الأرض مثلنا مثل كل الشعب اللبناني، نحن ناس، عنا أهل، عنا إخوة، عنا أصحاب، عنا أولاد، نسأل عنهم، نطمن عنهم، نعتل همهم. ولكن القدرة اللي عنا إياها إنه باللحظة اللي ببلش رحلتنا نقدر نفصل بين الواقع على الأرض وبين عملنا كطيران. وهون بتجي الكفاءة يلي عنا إياها نحن كطيارين، والتدريب اللي عنا إياه، والخبرة يلي حكينا عنها. أنا طيار قاعد ورا كنترول، معي طيارة حقها ملايين دولارات، وعندي ثقة وعندي إيمان، تروح مطرح ما بدكم. فيروس فيروس كورونا. تعتبر أزمة الكورونا من أكبر الأزمات اللي مرقت بتاريخ البشرية الحديث. هيدي الأزمة خلت الطيار اللبناني مثل الحكمة يلبوا النداء يلي دايما بيعملوا، مش سعيا وراء أي شيء مادي ولا معاش ولا مصاري، وإنما هي بس الحس الوطني، الحس الإنساني، حس المسؤولية اللي عنا إياه كلنا كطيارين بلبنان قمنا بواجبنا بأزمة الكورونا. كيف أنت بتحكي عن طيار لبناني عاش أزمات متتالية ومتسارعة، فوق منهم كانت أزمة الكورونا؟ كل هذه الأزمات والتحديات اللي مرق عليها على الطيار اللبناني وقدر يتخطيها
ويرفع مستوى السلامة ويرفع مستوى سمعة الطيار اللبناني بالعالم، هيدي إلها كمان تأثير عليه. وبالتالي مسؤوليتنا نحن اليوم كطيارين وكنقابة طيارين وكشركات لبنانية بقطاع الطيران أن نحن نشتغل على هذا الطيار ونحافظ على هذا المستوى العالي اللي عنده إياه، ونتعاون نحن وياه ونحميه من كل هذه الأزمات اللي مرت عليه. كنت ببريزيدنشال فلايت بالطايف في 83. الرئيس الحريري المرحوم اشترى طيارة اسمها ميستير 20. وين بدها تطير الطيارة المطار مسكر، طرنا من الأوتوستراد تبع مطار حليت. سكروا الجيش اللبناني وعلمونا إياه على السنتر لاين بالأصفر. صرت طرت منه أنا نون ستوب من 83 ل 86 مع كابتن تاني. الدافع الأساسي هو نحن كل عمرنا صلة وصل وتواصل مع كل العالم اللبناني المغترب اللي عايش برات لبنان، وبالتالي ولا مرة كنا مجبورين نجي، إنما الحس الوطني اللي عنا إياه، المسؤولية العالية اللي عنا إياها، نحن بنعتبر لما عم ننقل ناس بنكون عم ننقل أولادنا وأصحابنا وأهلنا ومجتمعنا وبيئتنا. المرحلة أول صعوبة كانت معي بهالعمر هيدا لما بعد الفلايتات كنا نطيرها فوق بيروت ونشوف بيروت كيف عم بتفرقع كلها سوا من وراء الأزايف من كل الميلات. هيدي لما كنت مساعد طيار، هيدي كانت مرحلة صعبة كتير. برضو أنا لما كانوا يسألوني على أصحابي أو لبنانية بجدي أو الناس اللي تعرف عليهم إنه شو اللي بخليتكم تكملوا، أنا قلت لهم لبنان وطننا وبلدنا. فهيدا الولاء ما في سؤال عليه. هي الحرب كانت حالة استثنائية مرت على كل الطيارين، يعني كل طيار كان عم بيوصل على بيروت وعم بيطلع على مدينته عم تحترق قدام عيونه، وعم بيقدر يفصل بين مهنيته لحديت ما يوصل على المدرج ويفوت على المطار ويرجع يحس الشعور انه مدينته عم تنقصف. هو هذا شيء استثنائي. هلا الصور اللي شفتها على التلفزيون كان جزء منها ببينه من بيتي، لما يكون القصف جاي على ميلة الشمال من المدرج تبع اللاندينج. عندما بغري الذاكرة تبعيتي مع الذاكرة القوية والعاطفة ذكرتنا لما نحن طرنا بهدولك العاطفة، فأبشعر بدني وكيت شوي. شو الهدف كلياته نحن كنقابة طيارين؟ الهدف هي جمعة بين العالم، إعادة التواصل بين الطيارين بين بعضنا، نقعد نحكي مع بعضنا، نعبر عن شو عم نحس، عن المشاكل اللي عم نواجهها والتحديات اللي جاية كبيرة بالمستقبل. هون المسؤولية بتجي علينا كنقابة طيارين وكجزم طيارين وككل طيار جي عم بيسمعنا. كل واحد مسؤول انه يتعاون مع نقابته، يتعاون مع ادارته، ونتعاون كلنا مع بعضنا لحد نتخطى كل هالتداعيات يلي معقول تكون سلبية اذا نحن ما قدرنا نتعاطى معها بذكاء كنقابة طيارين. انا كإداري وكنت كرئيس طيارين صف مع النقابة، قل لهم النقابة ام الطيار، نقابة ام الطيار، ما بتضحي بطيار، بدها تدافع عنه، تدافع عن مصلحته وتدافع على معاشه. نقابة ام الطيار. Thank you.